السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب يا أخوان، وعدناكم أنه راح نشتغل على شارت المستقبل. شارت المستقبل كيف يعني شارت المستقبل؟ يعني الإكسبرت هذا الخاص بالبصمة يرسم لي شارت مستقبلي، إيش ممكن يحصل على الذهب أو على العملات. ممتاز. طبعا هذا الإكسبرت يا أخوان تحدي كبير. ممتاز. تحدي كبير ما بين ناس مصدقة، ما بين ناس مكذبة، ما بين ناس تقول يا أخي هذا جالس يحلم. لكن خلينا نتفق أنه هذه البداية. ممتاز. خلينا نقول أو نتفق أنه هذه البداية. إيش يعني البداية؟ يعني أنت لما تبغى تصمم حاجة أو تطور حاجة لابد يكون لها بداية، وبعدين تبدأ تتطور تتطور تتطور، ما تعرف أنت وين توصل. ممتاز. فأنا أقدر أقول أنه هذا الإكسبيرت هو البداية، البداية لما هو قادم بإذن الله. يعني بإذن الله هذا الكلام راح يتطور الفترة القادمة بشكل جدا كبير. لكن التحدي كان في تصميم الفكرة بالشكل هذا. التحدي كان هل ممكن أو لا. التحدي كان هل ينطبق على كل شيء ولا فقط على عملة أو يعني ذهب أو يعني شغلة الوحدة. مع أنه لو تلاقي اكسبيرت يرسم لك المستقبل على شغلة واحدة أعتقد أنه كافي جدا، يعني أنه تحقق منها مكاسب جدا كبيرة. طيب، فخلينا نجي نطبق يا أخوان الاكسبيرت مع بعض. أنا بطبق على كوكب واحد فقط في الاكسبيرت هذا. طيب، عندنا عدة كواكب لكن بنطبق على كوكب واحد. ممتاز. نجي نشوف هذا الكوكب يا أخوان، هذا على الذهب، هذا على الذهب. هذا الخطين اللي هنا يا أخوان هم البصمة. هذا الشارت رسم لك شارت للمستقبل للذهب. هل مشى الاكسبرت على او مشى الذهب على الاكسبرت؟ مو هذا بداية الاكسبرت. الاكسبرت وظيفته يا اخوان يبدأ من الخط هذا يوصلك للخط الثالث. ايش هو الخط الثالث؟ الخط الثالث هو نهاية البصمة. بعد ما تنتهي هنا يعطيك بصمة جديدة ايش بيحصل على الذهب. ممتاز. هذه فكرة الاكسبرت يا اخوان. فتلاحظ انه الاكسبرت قال لك من هنا هبوط، ارتداد قوي. شوف هذه الشمعة اللي فوق، يعني يقول لك هنا في ارتداد، وبعدين اعطاك ايش الانهيار هذا كله، وبعدين اعطاك هذا الارتداد اللي حاصل هنا، وبعدين باذن الله بيعطيك هذا الهبوط. ممتاز بالشكل هذا. طيب ممتاز. خلينا نجي نشوف نطبق يعني على العملات بشكل يعني عشوائي، يعني على اساس ما نقول انه والله هذا مرتب الموضوع من أول وبعدين طالع يسوي فيديو ومجهز أموره يعني. طيب، خلينا نشوف العملات بالترتيب يا أخوان. خلينا نشوف العملات ونشوف يعني مدى دقة الإكسبرت. لو نجيب اليورو ودولار، اليورو دولار مثل ما نلاحظ يعني صعود شوية وبعدين هبوط وبعدين تذبذب في المنطقة هذه. نشوف البصمة إيش قالت. لاحظوا يا أخوان، لاحظوا البصمة قالت لك هنا في تذبذب. طيب، واعطتك هذا الهبوط. يعني حتى هذا الهبوط، هذه الشمعة لما تظهر لك بالشكل هذا زمنيا انت حددت بداية الانهيار. يعني هذه الشمعة لو تحط عندها خط انت بتعرف ان اليورو بيبدأ يهبط من المنطقة هذه. ممتاز. خلينا نشوف الباوند دولار. الباوند دولار صعود بعدين هبوط بعدين صعود. خلينا نشوف ايش تقول البصمة. هذا الخط مو معانا طبعا. خلينا نشوف ايش تقول البصمة. طيب، البصمة يا اخوان، البصمة قالت لي انه هذا بيصير عليه تذبذب في المناطق هذه، وهذه الشمعة الطويلة هذا او هذا البار الطويل لو احط عنده خط ايش اعطاني؟ اعطاني بداية الانهيار يا اخوان. اعطاني بداية الانهيار او الهبوط اللي حصل على الباوند دولار، وباقي في نزول على حسب ما تقول البصمة، انه باقي في نزول والاتجاه هابط. يعني أنا استفدت من البصمة أنه هذا الاتجاه هابط.
ممتاز. خلينا نشوف الدولار ين. خلينا نشوف الدولار ين تذبذب في المنطقة هذه لكنه يميل للصعود. ممتاز، يميل للصعود، يعني واضح انه صاعد، يعطيك قمم اعلى من قمة، يعني قمة اعلى من قمة. نيجي نشوف البصمة ايش تقول. خلينا نشيل هذا برضه، مو معانا. طيب يا اخوان، طيب هذه البصمة يا اخوان اعطتنا انه هذه العملة صاعدة. ممتاز، اعطتني هذه العملة صاعدة. لو اجي انا اشوف هذا البار الكبير اللي يقول لي والله في صعود، انا اجي احط عنده خط، اعطاني بداية الصعود يا اخوان، اعطاني بداية الصعود. طبعا برمجيا يا اخوان انت ما تقدر، انا ماني جالس اقص البصمة هذه زي تريدنج فيو واركب، لكن انت من تشوف الشارت بالشكل هذا انت تعرف انه في صعود على العملة هذه. ليش؟ لانه البصمة صاعدة يا اخوان. ممتاز، البصمة صاعدة. طيب نشوف الدولار كندي. نشوف الدولار كندي هبوط صعود بعدين هبوط، بس يعني في صعود وهبوط. خلينا نشوف البصمة ايش تقول. طيب يا اخوان، نفس التذبذب اللي حصل معانا، يعني صعود بعدين هبوط بعدين صعود بعدين هبوط بعدين صعود، بعدين بيصير عندنا هبوط بعدين بيصير عندنا صعود قوي. وضحت الفكرة يا اخوان؟ هذه فكرة الاكسبرت يا اخوان، هذه فكرة الاكسبرت. اللي يسأل عن الاكسبرت لو تلاحظ كيف العملة ماشية مع البصمة، صعود هبوط بعدين صعود بعدين هبوط، بعدين بيصير في صعود شوية وبعدين هبوط وبعدين ارتداد قوي. خلينا نشوف اليو اس دي فرانك. طيب اليو اس دي فرانك يا اخوان، البصمة تقول لي انه في اتجاه هابط وبعدين تذبذب. طيب خلينا نشوف البصمة ايش تقول. طيب نفس الكلام يا اخوان، نفس الكلام. لاحظ هنا في هبوط وبعدين اعطاني شمعة صاعدة، يعني اعطاني شمعة صاعدة في المنطقة هذه، ويقول لي انه هنا في تذبذب. وبعدين لو اجي احط خط انا في المنطقة هذه او في المنطقة هذه، يعني الشمعتين هذه هابطة، لو احط الخط هنا بعرف انه اول ما يوصل هنا بيهبط. ليش؟ لانه الشمعة او البصمة تقول لي انه الاتجاه بعد التذبذب هذا راح يكون ايش؟ هابط. خلينا نشوف الاسترالي يو اس دي. طيب الاسترالي يو اس دي خلينا نشوف البصمة ايش تقول عنه. هذه البصمة يا اخوان شوف ايش تقول عنه. لاحظ تذبذب في المنطقة هذه، اجي احط خط هنا على هذه اول شمعة اللي بيحصل فيها الهبوط، وبعدها ايش صار على العملة؟ هبوط يا اخوان، وبيكمل هبوط لان البصمة تقول لي ايش؟ هبوط. ممتاز. لاحظوا انا جالس اخذ يعني بشكل عشوائي كل العملات. طيب جالس اخذ بشكل عشوائي. نشوف النيوزيلندي دولار. طيب النيوزيلندي دولار هذه البصمة، خلينا نشيل الخط هذا مو معانا، وهذا اعتقد مو معانا، ونشوف البصمة ايش تقول. لاحظ يا اخوان، يعني من بدأت البصمة والعملة ايش؟ والعملة في ترند هابط، والبصمة ايش تقول لي؟ تقول لي انا برضه اتجاه هابط. معناته انا ايش استفدت؟ استفدت انه هذه العملة الفترة هذه كلها راح تكون باتجاه هابط. ممتاز. الى العمود الثالث الى هنا، البصمة تقول لي هذه العملة هابطة الى هذا العمود. في ارتدادات هنا لو نلاحظ، في ارتدادات لكن ارتدادات باتجاه هابط. وضحت الصورة يا اخوان؟ لاحظوا اني انا امشي على العملات بشكل عشوائي، يعني ماني جالس اختار عملات واقول لك البصمة هنا تحققت وهنا ما تحققت. طيب يعني ممكن نروح حتى على عملات ثانية ونشوف ايش ممكن يحصل معنا. طيب نشوف هذه العملة الباوند ين. باوند ين يا اخوان، الحين الباوند ين يعني مثل ما احنا شايفين التذبذب هذا الكبير. خلينا نشوف البصمة ايش تقول. شو يعني ما ابغى اتكلم يا اخوان، ما ابغى اتكلم. لاحظ تذبذب هبوط صعود هبوط صعود بعدين انهيار على الباوند ين. بعد ما يوصل للمنطقة هذه 150 في ارتداد قوي إلى 156 أو يعني
على الأقل أنت تجي تحط خط هنا عند هذه الشمعة وتعرف أنه بعدها في ارتداد. هذا من فوائد الإكسبرت يا أخوان، هذا من فوائد الإكسبرت، يرسم لك شارت المستقبل. ممتاز. لما تدعمه مع تحليل فني، إذا أنت يعني محلل فني، تحط دعومك، تحط مقاوماتك التاريخية، تحط الفيبوناتشي ولا ارتدادات الفيبوناتشي، بالتأكيد طيب أنه هذا الكلام راح يدعم تحليلك الفني بشكل جدا كبير، خاصة إذا كان عندك دعم قوي وانت ما انت عارف الدعم هذا بينكسر أو لا، خاصة إذا كنت تتابع فوركس فاكتوري وفيه ميتنج مهم أو اجتماع مهم على العملة وانت ما انت عارف تخمن هل الاجتماع بيطلع بوزيتيف ولا نيجاتيف. طيب ما بيجيب لك نتائج الاجتماع قبل لا يحصل إلا البصمة. كلام جميل يا أخوان. ما بيجيب لك نتائج الاجتماع، الدعوم المقاومات ما بتجيب لك نتائج الاجتماع، الفيبوناتشي ما بيجيب لك نتائج الاجتماع. إذا في حاجة أو 1% أحد ممكن يجيب لك نتائج الاجتماع، هذا الإكسبرت. مو دعاية يا أخوان، أنا أتكلم معك بعلم. إذا في واحد ممكن يجيب لك نتائج الاجتماع فهو هذا الإكسبرت.